الإمام أبو حنيفة الذي ملأ علمه الآثار كان يعمل في تجارة الأقمشة والثياب. أتته ذات يوم امرأة تبيع له ثوبا، فقال لها كم ثمنه؟ فقالت 100 درهم. فقال لها هو خير من ذلك، فزادت 100 و100 حتى أصبحت 400 درهم. فقال لها هو خير من ذلك. فقالت المرأة أتهزأ بي؟ فقال لها أحضري رجلا يقومه. فأحضرت رجلا فاشتراه الإمام أبو حنيفة منه ب500 درهم. انظروا إلى تلك الأمانة وذاك الصدق الذي يؤدي إلى بركة البيع والشراء، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما. ويكفي أنك عندما تكون صادقا وأمينا تحشر مع المؤمنين والشهداء، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. وكانت المرأة توصي زوجها وهو خارج إلى العمل: اتق الله وأطعمنا مالا حلالا فإننا نصبر على نار الجوع ولا نصبر على نار جهنم. وبالرغم من كل هذه الترغيبات، في المقابل رهبت السنة النبوية المطهرة من الخيانة في البيع والشراء، وحكمت على من يفعل خلاف ذلك بالفجور. وأبي رفاعة خرج مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم إلى المصلى، فوجد الناس يتبايعون، فقال لهم: يا معشر التجار، يا معشر التجار. فاستجابوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم ورفعوا أعناقهم وأبصارهم إليه، فقال: إن التجار يبعثون يوم القيامة تجارا إلا من بر وصدق. وسأذكر لكم قصصا من السلف الصالح الذين كانوا لهم عبر وضربوا المثل في الأمانة وفي الصدق. يروى أن رجلا اشترى من رجل عقار، فوجد الرجل الذي اشترى العقار جرة فيها ذهب، فقال لصاحب الأرض: يا رجل خذ جرتك، فلقد اشتريت منك الأرض دون جرة الذهب. فقال له الرجل الذي باع له العقار: لقد بعتك الأرض وما فيها. فتحاكما إلى رجل فقال لهما: ألكما ولد؟ قال الأول: لي غلام. وقال الثاني: لي جارية. فقال: أنفقوا الغلام والجارية وأنفقوا على أنفسهما وتصدقا. انظروا إلى هذا المثال، كل من البائع والمشتري يتورع عن الذهب. المشتري يقول: لقد اشتريت منك الأرض ولم اشتري منك الذهب، والبائع يقول: لقد بعتك الأرض وما فيها. لو حدث هذا المثال على أرض الواقع لقامت من أجل هذا الذهب حروب وزهقت فيه أرواح. وقصة أخرى عن الأمانة، يحكى أن رجلا أحد التجار الأمناء كافر، فترك عاملا له يعمل في متجره، فسافر. أتى هذا العامل رجل يهودي اشترى منه ثوبا به عين، اشترى منه الثوب وبه عين، ودفع له 3000 درهم. فلما أتى الرجل صاحب المتجر من سفره قال العامل: أين الثوب؟ قال: بعته لرجل يهودي ولم يعلم أن فيه عين. فغضب هذا الرجل وسأل عن اليهودي فقال: لقد سافر. فأخذ الأموال وذهب لحق بالقافلة التي سافر فيها اليهودي حتى لحقه بعد 3 أيام.
أيها الرجل لقد اشتريت مني ثوبا فيه عيب فكنت راهبك. فعجب اليهودي من ذلك وقال لماذا تفعل ذلك؟ قال إن ديني يأمرني بالأمانة وينهاني عن الخيانة، ولقد قال النبي صلى الله عليه وسلم من غشنا فليس منا. فعجب اليهودي من ذلك واندهش. الأموال التي أعطيتك إياها مزيفة. فأعطاه بدلا منها وقال له لقد أسلمت لرب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، إن النظر في تاريخنا المعاصر يجد أن أمانة التجار قلت، وبالرغم من أن الكثير منا صائر عن حاجته من الأموال إلا أنه لا يقدم على التعامل مع الآخرين لانعدام الثقة بين الأفراد، لا يقدم على أن يستثمر أو أن يشارك أو أن يتاجر أحد له في ماله لانعدام الثقة إلا ما رحم الله وقليل ما هم. ولكن إذا ضيعت الأمانة يا عباد الله فانتظروا الساعة. عبد الله بن مسعود قال يأتي على الناس زمان، يأتي الرجل فيذهب إلى السوق فيقول من ترون لي العامل؟ فيقولون له عامل من شئت. ثم يأتي زمان آخر فيقول الرجل من أعاد؟ فيقولون له عامل من شئت إلا فلان وفلان. ثم يأتي زمان آخر فيقال للرجل لا تعامل أحدا إلا فلان وفلان، ونخشى أن تذهب هذه أيضا، وإنا لله وإنا إليه راجعون. ولقد أخبرنا المولى سبحانه وتعالى أن الأمانة تزول من القلوب تدريجيا، وقد شبهها في حديثه النبوي الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم إن الله خلق الأمانة في جذب قلوب الرجال فعلموا، ثم نزل القرآن فعلموا من القرآن وعلموا من السنة، ثم حدثنا عن نزل الأمانة من القلوب فقال إن الرجل ينام النوم فتقبض الأمانة من قلبه فيزول أثرها مثل أثر الوقت ثم ينام الرجل نومه فتقبض الأمانة من قلبه فيزول أثرها، أثر الأمانة يعني واعتقاد الظلم فيزول أثرها مثل أثر الوجه كجمر دحرجته على رجلك. ثم يصبح الناس يتبايعون فيقال من كثر نزل الأمانة فيقال في المكان الفلاني رجل أمين فيقال له انظروا هذا ما أطرفه يعني يستضيف يقول كيف هذا الذي يقول أن هناك رجل أمينا. يقول الإمام النووي في شرح هذا الحديث أن الأمانة تزول من القلب فيزول أثر النور الذي فيها. كيف تؤثر تلك الظلمة؟ كأثر الوقت، يعني لون قلبك بيتغير، لون مخالف للون الذي قبله. يعني لو لونك قلبك أبيض هيتغير شوية، هيتغير اللون. ثم تقبض الأمانة من قلبك فيزول النور الذي في قلبك ويعقبه الظلمة فوق الظلمة التي قبلها مثل أثر المجد هو لون صعب شوية يزول أثره بعد فترة كأنه بقى كجبر دحرجته على رجله. يعني شبه خروج ذلك النور بعد استقراره في القلب واعتقاد الظلمة كجبر دحرجته على رجلك فيؤثر فيها فيزول الجمر ويبقى التنقل وتبقى الظلمة. وهذا هو مثال نزل الأمانة من القلوب. حتى أن بالرغم من أن منازل الشهداء أعظم المنازل إلا أنها لا تغني عن سؤالك عن الأمانة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يبعث الأولين والآخرين
فيرفع لكل غادر اللواء ويقال له هذه غدرة فلان ابن فلان. فانتبه قبل أن يرفع لواء غدرك وتفضل أمام الملأ الأعلى. كنا أمة سعيدة وكنا خير أمة أخرجت للناس عندما كنا نطبق الأمانة على قلوبنا وننتبه. ونذكركم ختاما بصيام الست من شوال كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه بست من شوال فكان كأنما صام الدهر كله.